السلام عليكم حبيباتي، وصحة فطوركم، ان شاء الله قاع تكونوا بخير وتكونوا غاية وانتم تفرجوا في هذا الفيديو. ما عادش نطول عليكم المقدمة parce que عندنا جولة في محلين واللي طلبتوهم مني بالبزاف، اللي هما ماريا حجاب وماريا فولار. المهم حبيباتي، لاول مرة تشوف قناتي نقول لك مرحبا بك حبيبتي، مرحبا بك في عائلة بنت الباهيه. ما تنسيش تضغطي على زر الاشتراك وفعلي زر الجرس يوصلك اي جديد نحطه. نرحب كاع حبيباتي الغاليات، نقول لكم ما تنسونيش بال j'aime وال commentaire وال partage. Bon، راكم تشوفوا هنا رانا في طريق الطرام، مدينة جديدة ولاية وهران. هذا الطريق كلها بولفار ماسكارا. رانا en face المحل تاع تيمو، en face تاني هوالا l'hôtel وال restaurant فيها راه تيمو في القنت، والفوقه دخلوا دار الحياة. ها هما المحلين جايين في الدخلة تاع بولفار ماسكارا، ماريا فولار وماريا حجاب. اليوم غادي ندير لكم جولة في هاد المحلين الاثنين، مشاهده ممتعة، صحة سحوركم وسلام. كاين هاد les pinces هنا اللي حكموا بهم الخمار راهم 10,000. هما عنده بزاف les modèles. هادو ثاني هنا تاع الخمارات. صح، من شفتهم الوحدة 10,000. توريني les couleurs. معنا فيهم les couleurs. Bon، عندكم هنايا هاد les châles هنايا نتاع الساتان. Bon، هاد les modèles هنا اللي راكم تشوفوا فيهم هادو في rectangle، راهم هادو les modèles راهم 100,000. هما لا هاد les modèles كاع راهم 100,000. وكاين هاد les modèles هنايا راهم 50,000. كيما هاد les modèles هنايا carré، هادو كاع carré، هادو اللي هنا واه، هادو ثاني carré، هادو هنايا 85، هادو 85 وهادو 75، هادو ثاني 75، هادو في الطوال 85، هذا في الطويل واه، هادو هنا راهم 85، هادو في الساتان في ال carré uni 60، وهادو في الطوال، في الطوال ثاني تاع الساتان 85 واه 85. هما لا راه فيهم بزاف les couleurs. هادو ثاني هنايا في الطويل هادو 85، 85. هادو crêpe de Chine ولا لا امينه؟ هادو ساتان صحة. هادو منا كاع راهم 100,000. هادو في ال carré ولا في ال rectangle؟ هادو في ال rectangle امينه، هادو في ال rectangle. Rectangle. هادو 100 وهادو 85، هادو 85 هنايا، هادو 350، 350. هادو كيما نقولوا سواري، واه ايوا تاع سواري ولا تاع كشخه. هادو واه تاع كشخه، هادو 350، ها ولا 350، وهادو كاع 420. هادو ثاني سواري 420,000 كاع، même هادوك الفوقه كاع اللي راهم ثاني 420. Bon، هادو اللي راهم الفوقه في ال carré ولا في ال rectangle؟ هادو في ال carré. تما ثاني راه عندكم كشخه في ال carré؟ عندنا كشخه، parce que راني شايفتها غير في ال rectangle. هذا كاع هادوك ثاني 420، هادو 420. ها ولا هذاك كشخه تاع 420. وكاين ثاني هذا الموديل هنايا يجي الاستيك، هادو راهم 95,000. هادو هنا 95، واه تما 95، هادو كاع 95. عندنا هادو واه هادو ثاني 95. عندنا فيهم شغل يجوا élastique، élastique وفيهم les espaces واه 95، 95. هادو 85، هادو ثاني 85، هادو 120. باقيين غير هاد الحبات، غير ثلاث حبات، ما باقيش بزاف صاي. عندنا في هذا الموديل صح، تزيدوا تجيبوا منهم ولا ما نعرف؟ في هذا الموديل تما pour le moment للعيد راهم كاملين. كاين واه هادو 85، هادو دخلناهم غير المصطفى 85 واه، وهادو 85 يجي فيهم غير الخط تاع les strass كيما اللي ما يبغوش حاجة chargée. وهادو 95 ماشي غير عند الشفه هذيك les strass تاعهم عندك جايين غير هنايا عند واه. Même هادو 120,000، هادو 120,000 جايين غير في النص فيهم هكا les strass. هادو هذا صاي شفناهم. الكريب هادو maman crêpe de luxe واه، راهم كاع 50,000. هما لا les couleurs، كاين تاع المدينة وكاين تاع فرح، كاين تاع المدينة وتاع فرح. بصح هادو ترك ولا؟ La Chine. صح بصح غير كيف كيف prix تاعهم بين la Chine وترك. هاد الموديل 85 parce que ماشي كيف كيف. كاين هاد الموديل هنايا 85، من الباقي راهم 50,000. تعرفيها؟ تعرفيها؟ كيما هادو اختي اللي فيهم les strass هنايا. هاد الموديل هنا اللي 100,000 هادو. هادو 100,000. وراهم هادوك 65. هادو في ال rectangle وفي الطويل. واه. كيما هادو اختي لهم فوقا. هادو كل واحد وسونته. هادوك 200 هادو 200. لا هادو اللي منا توالى. سمحي لي. هذا 200، هادو 170. منا 120. 120 même هادوك تاع الدونتيل 120,000. تاع الدونتيل 150. الدونتيل 150. 120. كيما اختي هاد ال pailleté هنايا. وهذا اللي جاي tissu تاعهم هادو 70. سواري 100,000. même هادو 75. هادوك اللي مليها تاع الدونتيل توالى 100,000. هادو هما لا هادو هنايا 100,000. وعندهم ثاني هاد الخمارات هكا راهم 100,000. كاين ثاني هاد les bonnets هكا راهم 50,000. عندهم ثاني les manches. كاين هكا هاد الموديل هنا راه 85. عنده ثاني هكا راهم هادو تركا 50,000. وبعد ما خرجنا من المحل تاع ماريا فولار ندخلوا المحل ماريا حجاب باش تشوفوا الموديلات تاع الحجابات تاع العيد اللي راهم عنده. وصح سحوركم حبيباتي ومشاهدة ممتعة، نتمنى تكملوا الفيديو للاخير. Bon نبداو بهذا الموديل هنايا. هذا الموديل هنايا راه 350,000. و bon les modèles كاع اللي غادي نوريهم لكم كاع فيهم les couleurs. كيما la taille كبيرة شحال في الحجابات؟ 48. هذا 42 48. المهم هما les couleurs اللي راهم disponibles فيه. ما راهش باقي فيه هاد la couleur هكا ولا كملت؟ بصح غادي يدخل ان شاء الله. كاين هاد الموديل ثاني تاع العباية، ها ولا فيها مدخلين فيها ال brodé في les manches. شحال دار هاد الموديل اختي؟ هذا الموديل هنا راه 320,000. هادو هما les couleurs اللي راهم باقيين فيه. Bon عندكم هذا الموديل هنايا يلبس 12 14 عام. اللي طلبتو مني حجابات يلبس حتى 16 عام. بالنسبة للامهات اللي كانوا يحوسوا لبناتهم على الحجابات تحت 16 عام، نقول لكم تلقوهم عند ماريا حجاب. هذا شحال دار؟ 270,000. كيما هذا الموديل هكا شحال دار؟ 2700. هذا الموديل راه 290,000. هذا فيه من 38 ل 48. 38 ل 48. هما لا les couleurs اللي راهم فيه. فيه هكا ال vert clair، vert foncé، فيه bleu nuit، ال beige. كاين ثاني هذا الموديل كيما الموديل اللي شفتوه شو ولا جاي يتبدل في الخدمة تاع ال manches. هذا راه 290,000. Les manches تاوعه يجو style bouffant. هادو les couleurs تاوعه. فيها هكا في ال clair وفيها هكا تاني في ال foncé. كاين تاني هذا الموديل هكا بال col، هذا هكا شحال دار؟ هذا الموديل راه 320,000، ولا يجوا فيه هنايا les plis. même لي تكون بلا grossesse يساعدها هذا الموديل بهاد les plis اللي فيه. هما les couleurs اللي راهم فيه. عندكم تاني هذا الموديل تاني les manches تاعه يجوا bouffants، يجي فيه هذا ال nœud هنايا، يجوا فيه les boutonnières من تحت، ويجي تاني évasé. هذا اختي شحال دار؟ هذا الموديل 320. هما les couleurs كاع اللي راهم فيه. c'est 120. كاين ثاني هذا الموديل هنايا 320، جاي large من 46 ل 52. هما les couleurs اللي راهم فيه. هذا شحال دار هكا؟ هذا spécial grande taille parce que راه يبان وافي. هذا الموديل كما سمعتوا راه فيه من 46 ل 52. هما les couleurs اللي راهم فيه. هذا اللي يجي مع اسدال مع هذا 320. هذا الموديل شحال راه؟ هذا الموديل شحال راه؟ هذا 320. هذا la taille الكبيرة شحال؟ من 40 ل 50. تما فيه deux tissus برادا وتركي يا طاح. هما les couleurs اللي فيه. كاين ثاني هذا كيف على الفوقه. الموديل تاع الكبار، هذا الموديل راه 320,000. راهي داخل بالك. هذا فيه تا 4 XL، فيه حتى 6. 6 صح. فيه غير هكا في ال clair ولا فيه ثاني في ال foncé؟ غير clair صح. صح. كاين ثاني هاد الملايات هكا في ال simple، هادو هكا شحال داروا؟ 270. 2700. هادو 270. تاع كل. عندكم ثاني هاد الموديل هنايا راه 320,000 ثاني، فيه les couleurs راه 320,000، فيه les couleurs وفيه ثاني les tailles. شحال هذا؟ كاين اللي فيهم الجيلي تاعهم؟ صح، parce que انا شفتو في فيسبوك. صح. هذا الموديل هنايا راه 200,000، هذا في ال simple. هنا ال bleu هذا تاع كبارات. واه هذا شحال راه؟ 290. المهم راه عندهم بزاف les modèles، راه فيهم les couleurs، عندهم تاني les tailles كيما اللي حوسوا على la taille كبيرة راها disponible. تلبس على زوج جهات، على deux façades هاكا. تقلبيها تاني صح. en même temps تلبس خرجوا بها والحمار. جديد هذا الموديل مانيش شايفاته. كيما هذا هكا شحال راه؟ هذا راه كيما هذا الموديل هنا راه 220,000. فيه les couleurs هذا. يتلبس على زوج جهات. المهم كاين هاد les couleurs تابعين الموديل اللي وريته لكم، اللي قلت لكم يتلبس على زوج جوايه. كاين هكا في ال blanc، كاين ثاني في هاد la couleur claire. هادو les couleurs ثاني اللي فيه vert pistache، كاين ثاني موطارد، ايه فيه les couleurs. وهذا الموديل في ال blanc كيما اللي وريتيه لي ليها غير كيفاه، وكيما هذا الحجاب هكا اللي فيه ال col، هذا الموديل وهذاك لا في ال coin. شحال دار اختي جلباب؟ 320,000. كاع les couleurs disponibles. ولا هنا يجي لاستيك ف les manches، ويجي تاني فيه هايلا فيه la jupe من تحت.